تقول لي قيد ولا كيف؟ بالحق براسك. ليه، لازم مترو، مش معناها اقل من متر و70. Donc واحد اخرج انت، ما فماش متر 60 اخرى. هاي بالله خلينا ناخذ les critères، متر 70. 69. تو نطولوك تو. ليه، انت حتى كان جيت متر 73 ما نقبلكش. عليه. انا داخل بقوة. دخلت لها محسوب ايه. جهة بساعة سعيدة كان جهة نص ساعة. لا، grave. صحيح. خليك. علاش بيها ما توصلنيش كان جيت؟ إيه، نحب على blonde شويه، عرفت؟ كيف يعني؟ شبيه blonde وصلنا اللي كان. انا الحقيقة حتى كان جيت انت 2 متر ما نغزرلكش، impossible. خلينا ناخذ les critères، وين قلنا عاد الطول. اكثر متر و70. ميزان. متر 65. ليه ماكش منا ولا منا؟ ليه انت ما عندكش حتى chance، انت وصاحبتك ما عندكش حتى chance. ما نحبوش يكون عندنا chance. صح، انا قبيلة كنت عاجبني شوية توا كترت لي، فهمت؟ لطف عليك، ترى هذيكم بعض. متر 70 لازم. Le poids normal، اي poids normal. Normal. الميزان باهي المهم. دز انا دز، اي poids normal، دز شوك به لا حديد عاد. ومزيانه وجوها باهي، بخبوحه وتحب اللمه. يا ريتك قال مزيان، غير واحدة منهم تحب اللمه، اطرح باللوت اطرح رامين. شكون تحب اللمس؟ الامور جميل، نرجع من نتعرف.